بسم الله الرحمن الرحيم. دركا راح نشوفوا كيفاه نديروا طاجين الزيتون. نبداو بالزبده. هذه مارغرينه. نزيدو شوية زيت. نديروا تتبيله. هاي. نكبوا طاوه تاع طارتين بصله. طريقه السطايفيه في اعداد طاجين الزيتون. شوية حار، ماشي حار هذاك الحار بزاف، مغرف. voilà، ها هو الثوم يبنن طاجين الزيتون. voilà، مغرفه فلفل الكحل، 3 ملاعق كزبر حنا. نديرو الخردل. la moutarde. نشوفوا في الدجاج اللي راح نديروه في هذه التتبيله، الملح. 2 مغارف حتى 2.5. ربطه معدنوس مقطعه مليح على خاطر المرقه راح نصفيوها من بعد. نبداو نحركو هكا، بسم الله. تخلاط اليد عنده لمسه خاصة، حتى اليد البنينه تطلق بنتها. نديرو الدجاج كامل في هذه التتبيله، نبداو نحطوه. درنا 90 فخذ، نخليو الدجاج تاعنا يطيب. بعد ما طاب الدجاج وصفينا المرقه، نلوحو الزيتون. انا نحطو الزيتون في المرقه ونخليوه يطيب. الزيتون تاعنا راه وجد. ورشيناه بشوية معدنوس ونديرو طرونشه قارص.